بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة سعدت بهذه الزيارة لباكستان، الدولة الشقيقة الحبيبة في نفوسنا والعزيزة على قلوبنا. ونحن حقيقة كاتحاد العالمي لعلماء المسلمين وكذلك الشعب القطري نكن كل المحبة والتقدير للشعب الباكستاني ولباكستان حكومة وشعبا، كما أنني فرحت جدا جدا بهذه الزيارة للجماعة الإسلامية وبهذا المؤتمر الناجح الذي عقد، حيث حضره عدد كبير من علماء الأمة ودعاتها وقادة الحركات الإسلامية. وإن شاء الله هذا المؤتمر سيكون ناجحا ومحققا لنتائج إيجابية يتحقق من خلالها الخير لباكستان وللجماعة الإسلامية ولأمتنا الإسلامية بإذن الله تعالى.